أنت تعلم أنني لطالما افتخرت بك، ولكن هذه المرة زدتني فخرا. أنا أفديك بروحي يا أبي. دمت سيدا للراية وللكاي، أدامك الله لهذه القبيلة. عثمان، عاجلا أم آجلا سيعرف أنك الفاعل. أعلم. وسوف يلاحقك. سوف أخذ حذري. لقد زال ألم خنجره من صدري، ولكنها غضبي يشتعل في صدري كالجمر. لا أصدق ما أسمعه. يا الله، أمي بدور. أمي يا بطلي، انظري، جلبت لك ابنك. منذ الآن لن تتدخلي بقراراتي، هل فهمت؟ أنت أمل الكاي يا سيد دوندار. إن كان حزني وخوفي على ابني جعلني أخطئ وأزعجك، سامحني أرجوك. دمت سيدا دوندار. خيراً يا سيدي. خيانة! هناك خائن بيننا يا كونور. إلى أين ذهب باتور؟ قال إنه ذاهب للصيد. ولكننا نملك طعاماً، هل هذا وقت الصيد؟ لقد غدر بنا ذلك المنافق. إلى أين؟ سوف أقبض روح باتور.